انت يا ينسى، هيا مكركبه سلوقيه، هيا هيا. نعم ماذا؟ معليش انا اللي نهدر. La première chose, سلاسلاتي. La deuxième chose, ماما مولاتها، d'accord؟ وانت يا ماذا بيك طبي chariot برك. D'accord. Oui ma chérie. واش عندكم كامل قفاطن؟ اللي تحبيه، تحبيه يكون simple، تحبيه chargé. Chargé بصح ماشي بزاف. هذا ماشي chargé بزاف. وما بصح ما كاش في لون واحد اخر. هذا كنت ديه والله ما تندمي عليه، تاخدي راهي الشابة. هذا والله غا شباب، ولو كان تروحي زعما هكا به العرس تكوني ضامنه بلي وفحت يدور به. وشحال؟ 1,200,000 برك. و ما تشوكيش، على بالي بلي رخا يدهش. قولوا لنا يربح. لا يربح. تحبي نخبيهم لك؟ ما تخبيش. Oui madame راني جاية. هيا. بصح لازم نشوفو من البوس باش يبان لي خير. ما كاش مشكل. عجبكش؟ لا لا، هذه طويلة عليا، لازم نشوفو على وحدة قصيرة عليها. ما كاش مشكل. خاطر ال princesse فهد. الله يربح. الله يربح. صحيح. نعم مدام. عندكم قفاطن تاع 300 ولا 400 ألف؟ عندكم قفاطن تاع 300 ولا 400 ألف؟ Avancez avancez، غول غول allez. الشر يا الشر. والله غير يعطيكم الصحة البنات، والله غير صباك فرغ. كما قلت لك المرة الجاية قولي لنا بركة على ال vol وقتاش وحنا نفرحوا بك هكا ولا البنات. اما اسمع، المرة الجاية اعطيني pourcentage، مش ما خفت خاطرك المرة هذه. باهي باهي. ليك حاجة، الا تحبي ندير لك خيط مع بنت عمي تخدم الكعبة تطلع وتحبط في السلعة، شوفي معاها كش ما ديري فيها مصروف زيادة. فيهم. ابعتي. les contacts تاعها في الفيسبوك كي لاجوتي. يلا حبوبتي برك من كثرة الهضرة وتكركبي عند باباك راه كيتسناك. يلا. لا لا ما يجيش، بعث لي دوكا message قال لي بلي نروح ندي tata سعاد la folle للسبيطار، نشوف طاكسي وخلاص. علاش مالها مسكينه؟ تويس برك هذيك العودة، كل ما نروح لعندهم تقول بلي بابا طلعت لي la tension ديني للسبيطار. يا حنا تاني طلعت لنا la tension. اي حنونه روحي روحي، حنحطوا ال rideau دوكا. هيا هيا يا بالعقل ما تجريش دوك تطيحي. لا اما اسمع، عندها مستقبل كبير الطفلة هذه، هي انا اللي هي انا، وتعرفوا فلوسي قديش عزيزه علي. العطار ما يعرفهاش وبعت لي قفطان يا ابو كلب نشهد لها معلمه. فكرتني في القفطان، ماشي نلبس قفطان يا ربي ما يبان سعدي وزاري ومكتوبي. شطورنا فينا هو القفطان. هاو عند فاطمة باش ناخذوه تو نلبسوه. هاي لا لا ما مش عندي خي، قالت لي عطاتهم لك ليك فاطمة. وانا قالت لي عطاتهم لفطومه عند فاطمة. لا لا بركة وتوسخي، راه ما عندك فاطمة انت. ناري درتها بلا شنو ولا تعرفي.